السلام عليكم. كيفاش تلقى طوموبيل رخيصة وغير في الفيسبوك؟ اليوم تشوف معايا هاد الطريقة هادي. ما علينا، اول حاجة بلا مقدمه نبداو في الشرح باش ما نطولش عليكم الاخوان، ومرحبا بكم في قناة كار سوق المغرب، وما تنساوش ديروا متابعه و like الفيديو. المهم اول حاجة هذا هو الفيسبوك ديالنا كما كتشوفوا، كندخلوا لهاد ثلاثة نقيطات هادو اللي الفوق، كندخلوا ليهم، ها نوريك عليهم ياك. اول حاجة فين غادي تدخل باش تلقى طوموبيل رخيصة؟ ادخل ال marketplace، ها هي marketplace، تقدر تدخل ليها من هاد ثلاثة النقطات اللي تيكونوا هنايا، ثلاثة النقطات، ولا تقدر تدخل ليها من واحد البلاصة من هنايا في القنت، ها في القنت، ها تورك عليها، فهمتي؟ ولا من هاد ثلاثة النقطات اللي الفوق. المهم ها نوريك غير بشوية باش ما تدوخش. المهم ها هي marketplace، غندخلوا ليها، تيطلع لينا البحث، ها هي الشيا البحث، نوركو في البحث. هاد السهيم هذا شفتوه، هاد السهيم هذا ها هو هاد السهم هذا، هاد السهيم هذا شتيه، هذاك تندخلو ليه، كنوركو عليه، نكتبو مثلا داسيا، داسيا كما كتشوفوا مع الاخوان راه كيطلعوا لكم هنايا اختيارات شنو بغيتي، مثلا داسيا لوكان، داسيا دوكير، فهمتي؟ المهم داسيا، كنوركو على البحث، ها هما الاخوان كيطلعوا لكم جميع السيارات اللي الناس باغيين يبيعوها، شي شحال ديال السيارات. ومثلا الاخوان كنتي بغيتي تشري شي طوموبيل اما مستعملة ولا جديدة، تقدر تدخل دير الطريقة هذه وتدخل وتشوف الطوموبيل شحال دايرة في الثمن باش تاخذ فكرة عليها، فهمتوني الاخوان؟ باش تاخذ عليها فكرة، باش لا يبيع لك الطوموبيل ما يدوخكش بالهضره ويغلي عليك، فهمتي؟ ومن الاحسن ملي تبغي تشري طوموبيل دير معاك شي واحد اختصاصي اللي تيفهم في الطوموبيلات، باش هو يقول لك واش الطوموبيل غتصلح ليك ولا ما تصلحش ليك، فهمتوني الاخوان شنو بغيت نوصل لكم؟ المهم مثلا انا في مكناس ولا في قنيطره ولا في اي مدينة في المغرب، وانا بغيت نلقى طوموبيل في نفس المدينة اللي انا فيها، شنو خصني ندير؟ خصك تدخل هنايا، انا وريتك المراحل كيفاش تدخل. تدخل هنايا، دابا هنايا كاين هنا سيدي سليمان، كاين سيدي سليمان. دابا انت ساكن في مراكش ولا في كازا، بغيتي دير كازا، بغيتي يطلعوا لك الطوموبيلات ديال كازا، اشنو خصك دير؟ تبع معايا، كنوريكم على هادي فين كاينه سيدي سليمان، كتورك عليها، كتكتب المدينة اللي انت فيها، مثلا الدار البيضاء، كتكتبها، هاهي طلعت ليا كازابلانكا، شتيها، كتورك عليها. احنا وركنا على كازابلانكا كما كتشوفوا معايا الاخوان، طلعوا لينا الطوموبيلات اللي في الدار البيضاء، هاهي الدار البيضاء، الدار البيضاء، فهمتوني؟ طلعوا لينا الطوموبيلات اللي في الدار البيضاء. ايوا كتدخل وكتشوف مع راسك، كتورك على التصويره، كتشوف ليا مع راسك الطوموبيل اللي بغيتي وكتاخذ عليها فكرة. ها انت مولاها حاط النمرة ديالو، ولا تقدر هنايا كيكون الوصف، يعني هنايا في ال description كيكون مولاها حاط وصف ديال الطوموبيل ديالو، كاين اللي تيكون حاطها وكاين اللي ما تيكونش حاطها، هذا هو الوصف. اللي شاري مرحبا، كاتب لكم النمرة ديالو زعما تواصلوا معاه، فهمتوني؟ ولا تقدروا تواصلوا معاه في النمرة، في تصيفطوا ليه message، تصيفطوا ليه message، كتوريك هنا باش تصيفط ليه message، وغدوز للبلاصه ديال الميساجات وغيطلع لك السيد باللي راه انت صيفطتي له الرسالة باش تهضر معاه، فهمتوني الاخوان شنو بغيت نوصل لكم؟ مثلا نكتبوا شي سميه اخرى، مثلا كليو، نكتبوا كليو، ها هي كليو، كليو، غنوريك على البحث كما كتشوفوا معايا راه داير كازابلانكا. الا كنتي في شي مدينة اخرى دير المدينة ديالك اللي انت فيها ولا المدينة اللي باغي تلقى فيها، كتوريك على البحث، كتبت كليو، ها هي طلع ليا غير كليو، ها هي غادا تطلع ليا غير كليو. شحال ديال السيارات الاخوان. تقدر تدخل تاخذ عليهم فكره، تشوف المهم تشوفوا وحاول تعمر راسك. الا كنتي بغيتي تشري طوموبيل حاول تعمر راسك مزيان، ديك الساعة سير قلب عاوتاني، قلب عند الناس اللي تايق فيهم وانت باغي تشري من عندهم، فهمتي؟ المهم الاخوان هادشي اللي كاين، وكنتمنى تستافدوا معايا في هذا الفيديو هذا، وما تنساوش like ومتابعة، ضروري المتابعة، ضروري يا اخوان المتابعة. يلا السلام عليكم، وتسناوني في شي فيديو جديد ان شاء الله، وكتبوا لي في الكومنتيرات شنو بغيتو في الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم.